السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي فونكسيون ستوكي. الوغ لي فونكسيون ستوكي فيهم بزاف ديال الانواع. بغا نبداو بالبروميي تيب اللي كيتسماو لي فونكسيون سكالير. الوغ لي فونكسيون سكالير، الوغ هاد لي فونكسيون سكالير شنو معنيتهم؟ معنيتهم انهم سو سون دي فونكسيون اللي زعما ملي كنعيطو عليهم كيعطيونا واحد النتيجه. واحد النتيجه كتكون سو فورم دو نومبر. مثلا كنقول لي عطيني الماكس ديال شي حاجه كيعطيني ان نومبر. الوغ غادي نشوفوا ان اكزومبل باش نفهموا مزيان هاد النوعيه ديال هاد لي فونكسيون. الوغ باش نكري هاد لي فونكسيون غادي نديرو بحال هاد الشكل create or alter function بحال هكا كنكتبوها function وكنعطي لو نو ديال لا فونكسيون ديالي. مثلا انا غنسميها مثلا لا طاب ديالي ان بي طابل. غير هو سيل بلاي خص ضروري كتسبقوا ديك لو نوم ديال لا فونكسيون. مثلا بالدي بي اونر. الدي بي اونر هذا سي ان رول اللي كاينين في الاس كيو ال سيرفر. الوغ دي بي اونر بحال تقول هو مول هذاك لا باز دوني. الوغ غنسمي مثلا لا فونكسيون ديالي ان بي طابل. كنفتحو نسدو لي بارونتيز. انا ما غندير حتى شي بارامتر. الوغ تنكتبو returns int. الوغ كما كتشوفوا معايا فلا فونكسيون ديالي كتعطيني كنتيجه ان نومبر دو تيب اونتي. راه كنديرو هنايا اس وكنديرو بيجين اند. هي بيجين اند طري بيان. الوغ دابا هاد لا فونكسيون ديالي شنو كدير؟ مثلا انا غادي نبغي مثلا نعرف شحال عندي ديال لي زونغيسترمون في هاد مثلا في طابل كوموند. ناخذ مثلا طابل كوموند. الوغ في هاد الحاله شنو غندير؟ غنديكلاري ان فاريابل. نقول له هنايا ديكلار ارobasc ان بي. نديكلاريها حتى هي اونتي انتيجر. غادي نمشي نشوف واش كاين شي انغيسترمون في هاد لا طابل. الوغ باش نشوف هاد العمليه هادي نقول له if not exist بحال هكا كنكتبوها. كندير هنايا select مثلا étoile from نخدم لا طابل مثلا لا طابل كوموند الا بغيت. ها هي لا طابل كوموند. تنقول له الا ما كان حتى شي انغيسترمون في هاد لا طابل. الوغ شنو غندير في هاد الحاله هادي؟ غنقول له set arobasc nb ايكال 0. زعما الطابل ديالي ما فيها حتى شي انغيسترمون. سينو هنا غنقول له set ولا نديرو select بلوتو. نديرو select مثلا arobasc nb reçoit count étoile. تنقول يعطيني العدد ديال لي زونغيسترمون اللي كاين في لا طابل كوموند. ها هي لا طابل كوموند. طري بيان. الوغ صافي وندير هنا اند. ما ننساش بان انا قلنا لا فونكسيون il retourne un nombre entier. اذا هنا ضروري كنزيد لو مو كلي return هكا كنكتبوه arobasc nb. اذا arobasc nb هو زعما النتيجه. وكنسد لو بلوك ديالي and. نزول هاد and هادي اللي هنا. اذا هي هادي لا فونكسيون ديالي. الوغ نمشي نشوف شنو غادي تعطيني كوم ريزولتا. جيكزيكوت كوموند ريوسي. لا فونكسيون ديالي لي كوريكت كيف ما كتشوفوا معايا مزيان. الوغ نمشيو نجربوا هاد لا فونكسيون. الوغ كي غندير عندي بليزيور ميثود باش نتيستي اون فونكسيون. غنشوفوا كيفاش نتيستيوها بلا ميثود الاولانيه. اذا هنا غندير بروميير ميثود. الوغ ميثود بروميير ميثود. الوغ هنا غنديكلاري ان نومبر باش ريكوبيري الريزولتا. نقول لي arobasc n انتيجر بحال هكا. اوكي. الوغ كنديرو بحال اللي كنا كنستعملو في لي بروسيدور ستوكي. نقول له exec ولا execute arobasc n reçoit le nom de la fonction. alors le nom de la fonction شنو هي dbo.nb table. alors هنا ندير لي بارونتيز ولا ما نديرهمش عندها حتى شي تاثير بويسكو لا فونكسيون ديالي نو ترانسمي اوكان بارامتر. alors نمشي نشوفوا هادشي هذا شنو غادي يعطيني.
Alors هنا كنقول له exec ولكن خصني نقول له هنايا مثلا le nom d'enregistrement نديرو print مثلا نقول ليه le nombre d'enregistrement alors le nombre d'enregistrement et نديرو بحال هاد الشكل نديرو plus مثلا نقدر نزيد le nombre d'enregistrement dans la table commande A ونديرو هنايا cast لأن عندي هذاك لو نومبر اونتي نقول له arobase n as varchar طيب دونك هي هذه النتيجه ديالتي. الوغ نمشيو نشوفو هادشي هذا شنو غادي يعطيني. الوغ نيكزيكوتي très bien. Alors, je vais le nom d'enregistrement dans la table commande est 4. Ok. Alors, طبيعة الحال كما كتشوفوا معايا هادو كيتسموا les fonctions scalaires. Alors, نشوفوا الطريقة الثانية ديال l'exécution ديال هاد لي تيب دو فونكسيون. Alors, انتما تبعوا معايا s'il vous plaît. نسمي هادي مثلا méthode numéro 2. هاهي méthode numéro 2. C'est-à-dire qu'il y a une autre méthode pour exécuter la fonction هذه. Alors غنديكلاري بحال هذا الشكل هذا مثلا نقول له par exemple نديرو مثلا déclare oui نقول له déclare arobase n de type entier واخا ديكلاريتها قبيله ولكن سي با غراف انا غندير لا سيليكسيون ما غاديرش البال. alors هنا كنديرو select نديرو لافيكتاسيون arobase n reçoit alors هنايا dbo point nb table. ولاحظوا معايا s'il vous plaît هنا غندير لي بارونتيز لان لا فونكسيون ديالي كيف ما شفتوا معايا قبيله انا درت اون فونكسيون كي نو ترونسمي اوكان بارامتر ما فيها حتى شي بارامتر ما كتبت والو هنا اونتر بارونتيز. اذا الطريقه الاولى ديال ليكزيكسيون كيف ما كتشوفوا معايا راه قلت له هنايا exec arobase n dbo nb table ولكن هنا قلت له select arobase n égale à dbo nb table entre parenthèses, c'est-à-dire la fonction ديالي شنو هو لو بارامتر واش عندي شي بارامتر ولا ما عنديش لي بارامتر. اذا عندي جوج ديال الطرق باش ندير ليكزيكسيون سوا نقول له exec سوا نقول له select. exec ما احتاجيش ندير لي بارونتيز select خصني ندير هنايا لي بارونتيز بيان انتوندو واخا. وهنا نعاودو لو ميم ميساج ندير كوبي كولي هنا لاحظوا معايا s'il vous plaît on exécuter بلا دوزيام ميثود الطريقه الثانيه. لاحظوا معايا كيعطيني نفس النتيجه. اذا دابا سوا تعطيوه زعما ليكزيكسيون بهاد لا ميثود هادي زعما اون يوتيليز لا كوموند exec ولا اكزيكيوت بحال اللي كنا شفنا في البروسيدور ستوكي. راه تقدروا تشوفوا هاد لا كوموند في الفيديو اللي سبق. ولا كديروا سيليكت وهنا كيخصكم ضروري ديروا هاد لي بارونتيز باش تقولوا بان لا فونكسيون نو ترونسمي aucun paramètre. Alors هنا غنشوفوا un autre exemple ديال les fonctions scalaires. Donc نديرو هنايا exemple 2. Alors exemple numéro 2 واخا. alors شنو غندير في هاد ليكزامبل هذا. alors هانتوما لاحظوا معايا s'il vous plaît غادي نحاول ما امكن نشوف مثلا نكتب واحد لا فونكسيون اللي غتعطيني مثلا شنو هي لارتيكل اللي كتباع مزيان. اوكي شنو هي لارتيكل اللي كتباع مزيان. alors شنو غندير هنايا غنقول له مثلا نكتب لينونسي. alors écrire une fonction qui permet de donner l'article la mieux vendue. واخ. alors كي غنكتب دابا هاد لا فونكسيون خصني نكتب لا روكات اس كيو اللي كتعطيني هاد زعما شنو هي لارتيكل اللي كتعقل. هنايا باش يبان لنا هاد ليكزارسيس هذا هانتوما لاحظوا معايا سيل بلي غنقول له صاوب ليا مثلا اي دي ارتيكل ياك فيرغول count. alors count مثلا id article
اوكي as مثلا NB article نسميها NB article commandé مثلا comme ça. alors هنا غادي نمشي نقول له from détail. bon هاد لا طابل ديتاي حنا راه ديجا استعملناها. alors لاحظوا معايا s'il vous plaît الا رجعنا للشيما relationnel ديالي. لاحظوا معايا s'il vous plaît هنا كنشوف بان عندي لا طابل ديتاي كما كتشوفوا كتكون من numéro de la commande IP article et la quantité commandée. هادي عندي لا طابل commande bien sûr. كنعرفوا لا طابل commande déjà فيها numéro de la commande la date de la commande والكليون اللي كيكوموندي هذيك لا كوموند. عندي لا طابل article. لا طابل article فيها كاع لي زانفورماسيون. alors دابا انا قلت لي دابا عطيني مثلا حسب ليا شنو هما لي زارتيكل ولا غيدير لي ان regroupement par le nombre d'articles vendus. دونك غادي نلقاوها في هاد لا طابل ديتاي. très bien. alors دونك كنقول له هنايا from détail. alors from détail نجي لهاد البلاصه هادي نديرو par exemple group by. ندير ان regroupement group by مثلا id article alors id article ونشوفوا ليكزيكسيون ديال هاد لا روكات شنو غتعطينا هنا. alors جيكزيكوت على هاد الشكل. alors تيقول لي هنايا النون ديال نون فاليد. بون alors انا غادي نستعمل لا كوموند. دونك خصني نقول له هنايا يوز لا باز دوني هي كوموند دي بي بحال هاد الشكل هذا. alors هنا كنشوفوا في هاد لا باز دوني كوموند دي بي عندي لا طابل ديتاي ما فيهاش اكسون. نقول له ديتاي دونك هو تعرف دابا هنا على لا طابل سي بون. alors دونك نعاود نيكزيكوتي. très bien. دونك هذه هي لا طابل ديتاي ديالي. alors كيف ما كتشوفوا معايا كتبان لي بان لارتيكل 30 هي لارتيكل لا ميو فوندو. شفتها؟ دونك عندي 30 فيها 4 ديال لي كوموند 4 كوموند. دونك انا غنعتمد على هاد لا روكات هادي باش نكتب لا فونكسيون ديالي. alors دونك هنا نديرو création de notre fonction. alors création de la fonction. alors كيفاش غنصاوب بحال لا كوموند ديال قبيله غنقول له creates or alter. ننصحكم تبداو تكتبوا هاد لا كوموند هادي سي ميو. alors alter باش حتى الا كانت لا فونكسيون اكزيستونت بحال كيدير لا ميزاجور. نديرو هنايا function ونعطي له نون دو لا فونكسيون ديالي كيف ما قلنا قبيله dbo ونعطي ان نون مثلا نسميها مثلا article مثلا max v زعما لا ميو فوندي max v وندير لي بارونتيز ديالي ما غنصاوب حتى شي بارامتر ونقول له هنايا returns alors returns ints. دونك هاد لا فونكسيون كتعطيني كنتيجه ان نونتي. هادو هما لي فونكسيون سكالير بيان سور. نقول له از تري بيان. انتما غتلاحظوا معايا سيلو بلي في هاد ليكزارسيس هذا غادي نعيط على لي كورسور لان غادي نمشي لان كما كتشوف معايا هنايا هاد النتيجه اللي عطاتني بزاف ديال لي زارتيكل وهنا لو نومبر ديال لي كوموند. دونك خصني نمشي بلين دونك خصني اوبليغاتوارمون نستعمل لي كورسور. راه نقول له هنايا begin end باش ما ننساهاش. alors هنا هاد begin هذا هنا غنديكلاري مون كورسور. نقول له هنايا ديكلار مثلا نسميه مثلا كورسور article بون بحال هكا. لاحظوا معايا سيلو بلي هنايا لان انا الكورسور ديالي خصني ناخذ زعما اكبر واحد. اذا باش ندير اكبر واحد خصني هاد لا فونكسيون هاد لا روكات بليتو غادي نزيد فيها واحد اوردر باي مثلا يعطيني هاد الاوردر باي بهاد الكاونتس انا سميتو ان بي ارتيكل كوموندي. الوغ انا غنقول لي اوردر باي ولكن بشكل من الكبير للصغير. دونك خصني اوبليغاتوارمون نقول له دي او اس سي زعما با اوردر ديكرواسون ماشي كرواسون زعما من الكبير للصغير. بون هانتوما لاحظوا معايا سيلو بلي درت ليكزيكسيون ديال هاد لا روكات هادي فغادي يرتب ليا من اكبر
شنو هي لارتيكل اللي تبعت بزاف. دونك هنايا كما كتشوفوا معايا مشات ليا هي الاولى. اذا انا بحال هادي داك الكورسور غنقول ليه جيب لي الاولاني. دونك هادشي اللي غندير هنايا داك لا كورسور ارتيكل. لاحظوا معايا باش نقول ليه هنا باش نبقى يمكن لي نستعمل دوك لي فونكسيون ديال لي كورسور باش نبقى نمشي من لين. الوغ نقول له هنايا سكرول كورسور فور. وهنا نعاود نمشي نجيب لا روكات اللي حنا صاوبنا قبيله. هاد لا روكات هادي توت لا روكات هنا غادي نكتبها كوم سا هنا. الوغ نعاود نرتب هاد الشيء هذا كندير لي دونطاسيون باش كيبان لينا الكود شنو كنعملو. الوغ دابا غنديكلاري جوج ديال لي فاريابل. الوغ نقول له ديكلار arrobas id article نديكلاريها انتيجر ونديكلاري ان دوزيام فاريابل اللي باش تعطيني زعما العدد غنسميها arrobas nb article حتى هي غنديكلاريها انتيجر. تري بيان. الوغ هنا غنفتح الكورسور ديالي. دونك نقول له هنايا اوبن حنا شنو سمينا الكورسور ديالنا اوبن كورسور ارتيكل سميتو بحال هكا. هو هاد لو نون اللي نزلت هنا كيف ما كتشوفوا معايا اوبن كورسور ارتيكل. دابا نقول ليه سير ليا الاولاني بروميير انغيسترومون لانه هو اللي غيجيب ليا اكبر عدد زعما شنو هي الارتيكل اللي تبعت بزاف. اذا باش نديرو هاد العمليه كنديرو فيتش فيرست. ها هي فيتش فيرست كنقول ليه سير قلب لي على اول جيب لي اول انغيسترومون فيتش فيرست from cursor article cursor هذا الاسم ديال الكورسور ديالي كورسور ارتيكل. ونمشي نشارجيهم في دوك لي فاريابل ديكلاريت زعما اي دي arrobas id article فيرغول ويشارجي لي حتى لو نوم الا بغيت نستعملو بوكو با nb article. اوكي. الوغ صافي نسد الكورسور ديالي نقول له كلوز. نقول له كلوز هنايا كلوز بون كورسور اللي سميتو كورسور ارتيكل. تري بيان. الوغ ندير ديالوكيت باش ليبيري لي ريسورس ديالي. ديالوكيت نعطي لو نون ديال الكورسور ديالي. الوغ كورسور ارتيكل كورسور ارتيكل صافي. الوغ هنايا غادي يعطيني كنتيجه زعما شنو هي الارتيكل اللي تبعت بزاف. نقول له هنايا ريتيرن. الوغ ريتيرن arrobas id article. اذا غيجيب لي شنو هي الارتيكل اللي تبعت بزاف زعما الارتيكل اللي عندها الكود ديالها 30 مزيان. ونديرو هنايا اند. تري بيان. الوغ اند راه ديجا كتبتها راه هي ديجا اون با عقلتو قبيله لان كتبتها هنايا. الوغ دابا نمشي ندير ليكزيكسيون ديال هاد لا فونكسيون ديالي نشوف واش كاينه شي ايرور. جو سيليكسيون اي جيكزيكوت. تري بيان دونك لي كوريكت. الوغ نمشيو نشوفو دابا هاد لا فونكسيون ديالي كيفاش غنديرو ليكزيكسيون ديالها. حنا شفنا قبيله بان عندي دو ميثود باش ندير ليكزيكسيون. انا غنستعمل لا دوزيام فونكسيون. الوغ هنا on va tester notre fonction. Alors pour la tester donc نقول له هنايا déclare arrobas n نديكلاريه انتيجر مزيان. الوغ ندير بحال قبيله نقول له select arrobas n هو داك الارتيكل اللي انا محتاج ليه. دونك غنجي لهنا نقول له هنايا dbo بوان لو نيميرو ديال نقول له ارتيكل ماكس وما ننساش لي بارونتيز لان فونكسيون ديالي نو ترانسمي اونكان بارامتر. اوكي. الوغ نقول له برانت الا بغيت برانت arrobas مزيان. الوغ اكزيكوتي هادشي هذا نشوفو خصو يعطيني 30 ياك. بون جيكزيكوت ها هي 30 دونك هي الارتيكل اللي تبعت بزاف. بون انا نفضل ان هنا يعطيني كاع المعلومات على الارتيكل اللي تبعت بزاف. اذا غنقول ليه هنايا select étoile from article ولكن à condition نقول له هنايا where نقول له id
article كتساوي dbo point le nom de la fonction ديالي entre parenthèses لأن la fonction ديالي il renvoie داك il renvoie l'article ou bien l'ID article ou le code article le mieux vendu. Alors dès l'exécution نديرو بحال هكا او مشى جاب ليا كاع المعلومات ديال l'article 30 اللي هي تبعت بزاف في هاد بالنسبه لاباز دوني ديالنا. Alors d'abord غادي نشوفوا واحد النوع ثاني ديال لي فونكسيون. Alors شفنا لي فونكسيون سكالير. Alors d'abord غادي نشوفوا لي فونكسيون qui retournent une table كيتسموا لي فونكسيون تابل. واخا alors donc هذا هو لو دوزيام تيب اللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو. alors نسميوهم les fonctions tables. Les fonctions tables. OK. Alors donc d'abord la fonction قبيله شفنا بالنسبه لي فونكسيون سكالير هما لي فونكسيون اللي كيعطيني واحد النتيجه sous forme d'un nombre. بحال قبيله راه كنا شفنا في ليكزامبل الاول شفنا لو نومبر ديال لي زونغيسترمون في لا فونكسيون الثانيه عطاني شنو هي لارتيكل اللي كتبع بزاف دونك ديما كيعطيني ان نومبر كنسمو لي فونكسيون سكالير. دابا لي فونكسيون دو تيب تابل دابا لا فونكسيون عيطات لي تعطيني تابل على قدها. الوغ نمشيو نشوفوا هاد كيفاش نكري هاد لو تيب دو فونكسيون. غنقول له عاوتاني create or alter ونعطي له نوم ديال لا فونكسيون. ما ننساش بعدا فانكشن وديما كيف ما قلنا كنسبق دي بي او بوين نقول له شيرشي كوموند ديال الكليون. مثلا غنعطيه الاي دي كليون زعما لو كود ديال الكليون عطيني لي كوموند ديالو. الوغ غنسميها بحال هكا نقول ليه chercher commande ديال لي كليون. هنا غادي ندير واحد البارامتر دونك غنقول له هنايا اي دي كليون دو تيب انتيجر دو تيب اونتيي. لاحظوا معايا قبيله كنا كنديرو ريتيرن انت دابا غنقول له return avec s table return table ونديرو هنا as لاحظتوا معايا سيلو بلاي as return وكنفتح لا بارونتيز. الوغ هنا بين هاد لي بارونتيز هادو هنا فين غنكتب لا روكيت ديالي. الوغ لا روكيت ديالي هي غادي يمشي يجيب ليا معلومات ديال الكليون وشنو هما لي كوموند ديالو. وانا بطبيعه الحال غتكون عندي اون كونديسيون هي ان هاد لي كوموند ديال الكليون اللي عنده هاد لا فاريابل اي دي كليون اللي انا غادي ندخلها. اوكي الوغ نكتب لا كوموند ديالي نديرو هنايا سيليكت نمشيو نجيبو مثلا بون نحتاج هنايا بطبيعه الحال نحتاج جوج ديال لي كوموند جوج ديال لي طابل. نحتاج لا طابل كوموند غادي نبدل النوم ديالها ندير لا ليا كوم ونحتاج الكليون بطبيعه الحال كليون ونسميه سي سيلو بلي. انا كنعتمد على هذاك لو شيما اللي قلت لكم كما كتشوف ما عندي لا طابل كليون فيها الاي دي نون ادريس تليفون ايميل اي دي في وعندي لا طابل كوموند فيها النيميرو د لا كوموند لا دات د لا كوموند اي اي دي كليون. دونك انا غنستعمل هاد لا جوانتور باش نحاول نخدم بهاد لي دو طابل. هادشي اللي غنكتب انا في لا روكيت ديالي. الوغ شنو غنحتاج هنا غنقول ليه سير جيب لي الاي دي كليون ياك الكود ديال الكليون يجيب ليا لو نون ديال الكليون كما كتشوفوا لو نون يجيب ليا لا كوموند. دونك غنقول له هنايا كوم بوين نيميرو د لا كوموند ها هي ويجيب لي حتى لا دات ديال لا كوموند علاش لا بوركوا دات دو لا كوموند. واخ الوغ دابا غندير لا جوانتور ما بين لا طابل كوموند لا طابل كليون نقول له كوم بوين اي دي اسمحوا لي ندير وير بيان سور. الوغ كوم ندير اون ايكي جوانتور بوين اي دي كليون لان هذا هو لا جوانتور ما بين لي دو طابل. لاحظتوا معايا سلو بلي في الشيما عندي هنايا كليون عندي كوموند بطبيعه الحال الاي دي كليون هي لا كلي اترونجير مع لا كلي بريمير اللي عندي هنايا في لا طابل كليون. داكشي اللي غندير انا هنايا غنقول له كوم بوين اي دي كليون كتساوي سي بوين اي دي كليون. دونك هنايا ضروري خص الكليون تكون عنده اون كوموند باش يمكن ليه يلقاها. واخا
الوغ وبطبيعه الحال ما ننساش نقول هنا and com.id client كيساوي هذاك لو بارامتر اللي انا غنصاوب هنايا بالنسبه لا فونكسيون ديالي اللي هي ارobasque id client. Très bien. دونك هذه هي لا فونكسيون ديالي كما كتشوفوا معايا. الوغ ما كنديروش بيكين اند ماشي فحال لي فونكسيون سكالير، دونك كندير غير ريتيرن ستابل از ريتيرن وكتكتبوا لا روكيت ديالكم. دونك دابا هاد لا فونكسيون كتعطيني تابل كوم ريزولتا. اوكي داكشي كيتسمى لي فونكسيون دو تيب تابل. الوغ نمشيو نشوفوا نيكزيكوتيو واش نشوفوا واش كاينه شي ايرور ولا ما كاينه حتى شي ايرور. الوغ نسيليكسيوني اي جيكزيكوت. تري بيان. دونك كما كتشوفوا معايا لا كوموند لا فونكسيون ديالي تكريات. الوغ غادي نديرو ليكزيكوسيون دابايا. الوغ باش نتيستي لا كوموند ديالي دونك هنايا تيستي. الوغ تيستي لا كوموند ou bien la fonction plutôt. Tester la fonction. Alors باش نتيستي هاد لا فونكسيون غادي نجي لهنا وغادي نديرو مثلا الوغ نخلي لا فونكسيون باينه باش تبان لكم سي لو بي شنو عملت. الوغ باش نتيستي غنديكلاري مثلا جوج ديال لي فاريابل. بوركوا با نقول له هنايا ديكلار مثلا arobasque id client ياك دو تيب انتيجر لان الكود حنا دايرينو اونتي. ونقول له عطيني لو نومبر دو كوموند لو نوم دو كوموند. الوغ نسميوها هنايا nb com. الوغ تا هو نديكلاريه انتيجر. اوكي الوغ وهنايا لاحظوا معايا دابا سيلو بلي شنو غنعمل. نقول له سيليكت arobasque nb com كتساوي شنو الكاونت ديال النتيجه د لا فونكسيون. كاونت ايطوال from ونعيط على لا فونكسيون ديالي سميتها الوغ سميتها dbo chercher commande. هيا dbo chercher commande entre parenthèses وغادي نصاوب داك الاي دي كليون بيان سور. الوغ نديرو لهنايا نديرو هنايا id arobasque id client البارامتر اللي ديكلاريت بيان سور. اوكي الوغ وهنا بطبيعه الحال غادي نقول ليه مثلا برانت. الوغ هنا باش لهاد الاي دي كليون بطبيعه الحال شنو خصني ندير؟ خصني ضروري نعطيه واحد العدد. مثلا نقول له هنايا set arobasque id client كيساوي ولاحظوا معايا سيلو بلي انا غادي نعطيه واحد الكود ديال الكليون اللي عندي انا في لاطابل. انا عندي واحد لو كود سميتو 10 110 مثلا. هذا سي ان كود اللي كاين بون نتوما ممكن ديروا دي زيكزامبل اللي يكونوا مختلفين. الوغ نقول لي مثلا شحال هذا الكليون هذا اللي الكود ديالو 10110 شحال عنده ديال لي كوموند. الوغ باش نشوفوا هنايا لو ريزولتا غنقول له برانت مثلا le nombre de commandes est ويصاوب لي هنايا مثلا نسد لابوستروف بحال هكا. خصني اوبليغاتوارمون نكاستي هذيك لا فاريابل لان ديكلاريتها انتيجر. الوغ عندي nb com بحال هكا نقول له حولها ليا لفار تشار هنايا كوم سا. اوكي الوغ دونك نشوفوا هذا السيد هذا اللي الكود ديالو 10110 شحال عنده ديال لي كوموند. الوغ جيكزيكوت ها هو قال لي لو نومبر. هذاك السيد عنده جوج ديال لي كوموند. اوكي كان بالامكان ديالي زعما نكتب هنايا مثلا لو كليون 10110 عنده جوج ديال لي كوموند. بون ولا كاينه طريقه عاوتاني هي انني ممكن نقول له سيليكت بحال اللي درنا قبيله. نقول له سيليكت ايطوال فروم. لاحظوا معايا سيلو بلي غتولي دابا لا فونكسيون ديالي فحال شي طابل. اذا غنقول ليه هنايا dbo بوين chercher commande ونديرو انتر بارونتيز arobasque id كلمه بحال هذا الشكل هذا. الوغ هنا لاحظوا معايا الا مشيت حتى درت ليكزيكسيون ديال هذا الشيء هذا. لاحظوا معايا اكزيكوتي. لاحظوا شنو كيعطيني
Lors du message, il y a le nombre de commandes, il y a 2. Le résultat, les commandes بجوجهم ديال هذا السيد هذا اللي سميتو علاوي عليه كيف ما كتشوفوا معايا عنده لا كوموند 10 et la commande 20. Donc هذا هي la fonction كيتسموا les fonctions de type table. OK. Alors دابا نشوفوا un dernier exemple وغنعيط على d'autres fonctions اللي كنا شفناهم في هذه لا فيديو هذه. مثلا بغيت مثلا نقول لي باغ اكزومبل نديرو ان اكزومبل كوم سا غنقولو هنايا create. alors create or alter function. نقول لي مثلا قلب ليا فين هي لارتيكل اللي كتباع بزاف. الوغ لاحظوا معايا ولكن دابا يعطيني طابل ماشي بحال قبيله اللي عطاني سكالير. واخا نقول لي هنايا دي بي او شيرشي غنسميه بحال هكا شيرشي ارتيكل ماكس نسميها ماكس فونت سميتها بحال هكا. الوغ ما عطيتش شي بارامتر دونك خصو يجيب لي دابا كاع لي زانفورماسيون على شنو الارتيكل اللي كتباع بزاف. دونك خصها تكون دو تيب طابل ماشي بحال قبيله دو تيب سكالير. اذا غنديرو هنايا ريتيرن returns table. هاهي return table. راه شنو نديرو هنايا نديرو as return نفتحو لي بارونتيز كيف ما وريتكم قبيله بحال هاد الشكل. الوغ شنو غندير هنايا عقلتو بان راه قبيله راني درت واحد لا فونكسيون سميتها article max v. هي article max v عقلتو عليها. دونك هاد لارتيكل هادي اللي استعملت فيها لو كورسور. دونك دابا غنعيط عليها في هاد لا طابل هادي. الوغ لاحظ معايا نقول له هنايا سيليكت étoile from article ياك from article ولكن à condition نقول له where id article égal ونعيط على لا فونكسيون اللي كتجيب لي شنو هي لارتيكل اللي تباعت بزاف. انا نقول له هنايا article max كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. دونك هذه هي لا فونكسيون ديالي كيف ما كتشوفوا. الوغ دونك لاحظتوا بان عيطت على لا فونكسيون article max v لداخل ديال لا فونكسيون chercher article max vente. دونك ممكن نديروا هذه العمليه بيان سور. الوغ نمشي نتيستي نيكزيكوتي لا فونكسيون ديالي. لا فونكسيون ديالي هي لي كوريكت ونمشي نتيستي دابا. الوغ كاع نقول له هنايا نقول له سيليكت عطيني كاع المعلومات. ها هي étoile from مثلا نقول لي étoile from ونمشي نقول لي عطيني لا فونكسيون dbo point chercher article la mieux vendue بحال هاد الشكل. طيب يعني هاد سهل دابا عليا. الوغ دابا لاحظوا معايا سيل بلي غادي نمشي وندير ليكزيكسيون كوم سا. ها هو مشى جاب ليا شنو هي لارتيكل اللي زعما لا ميو فوندي واستعملت فيها جوج ديال لي فونكسيون دو تيب طابل وبيان سور استعملت لي كورسور. بون نتمنى تكونوا فهمتوا سيل بلي هاد لي دو تيب دو فونكسيون لي فونكسيون سكالير و لي فونكسيون دو تيب طابل.